يلا اطبقوا على السرى، يلا زين العابدين امشي لا تعاين ورا، يلا يا القذاف فضها، حسن منتظرك ترى، وعلي صالح فضها، يلا لا تسويها طلابه وجرجره، يلا طبقوا على السرى، الحساب هناك يوم الآخرة، هناك ابو عداي تاناكم يصيح، شقق موجودة بجهنم فاخرة، شفت ابو تونس طفرته شرد منها بطرقدي، لأن واحد حرق روحه راح بالرجلين زين العابدين ابتلش بيه، واحنا عكس الناس كلها، عندنا واحد حرق روحه الشرطة قامت هيش تتحمى عليه، ما طفوا يريدون يحترق. وهذا المسودن معمر طلع يخطب بالجماعة، وجهه كنا تقول كردة، محل مال قماش لابس هيك وحده وهيك وحده وهيك وحده، حاطله وصله على كتفه. وهذا المسودن معمر طلع يخطب بالجماعة، وجهه كنا تقول كردة، الكردة هي البقايا مال الكردة البقايا مال البناء مال طابوق نسميه كردة. محل مال قماش لابس هيك وحده وهيك وحده وهيك وحده، حاطله وصله على كتفه او حاطله وصله على صدره، وعلى راسه شد مخده، وشاد له وصله على بطنه، يعني بس حط له قفيص وحط له سكه يصير برده. وخطب بيهم بالجماعه، انا جد المات في معركه جوده، وانا جد المات في معركه عرده، وانا جد الحارب بكل المحارب فارس وما حد يرده، وانا جدي وانا جدي وانا جد محارب وجدا عنود. ايش طلع جدك ارلوند حارب الوادم بوحده، والله موتنا على جده احترق جده. احسن. السودن القذافي كلش ورقبته وسلعومه طالع كنا رقه، قاتلوهم ذولا شعب مقملين، ذولا جردان الصحاري، قاتلوهم بيت بيت زنقه زنقه، قاتلوهم جهزوا كل القواعد، ذولا شراب الحبوب مكبسلين، توسيرام وابو الطبره ونوع سالب، مقدون وفاليوم وابو الحاجب، طلع شو يعرفها كلها كنا شو بمريدي قاعد. الله الله احسن. والله والقدعان سووها صحيح، زنقه زنقه. اي زنقه زنقه. الساحة دحم بوه ومبارك سقطوه، خبلوا حسن الجماعه بالرقص والهز واغاني وشردوه. طلع مصر بالجزيره الساعه 5 الصبح، حسن مبارك يروح امه شبت حريقه بنص فمه، اجا المطافي طفيها لقى الشباب مملعيها، من الصبح يقعد المصري فول ماكل شاي يمه، يعني ناضتها تمام. الساعة 6 يصيح الشعب يريد اسقاط النظام، واحنا عندنا بالعراق الشعب يريد توفير الطعام، الحصة ماكو تبخرت، باك هالمسؤول من عندنا وطفر اجتثاث البعث. ندري بالعراق ليش تجتثون من عندنا الشكر؟ الله ادري شنو عضو فرقه لو رفيق ويا البكر. حلو حلو. واحنا عندنا بالعراق الشعب يريد توفير الطعام، حصه ماكو تبخرت، باك هالمسؤول من عندنا وطفر اجتثاث البعث. ندري بالعراق ليش تجتثون من عندنا الشكر؟ ادري شنو عضو فرقه لو رفيق ويا البكر. واللي يجينا نصب له شاي لازم نحط له تمر، لان ما عندنا شكر، يصير شايك دبس اي بس تشربه يطبق بلاتين عندك تنشمر. عمو وزعوا الحصه متنا. احسنت. ابويا وزعوا الحصه متنا، دهن وزعوا ويطحين شاي تمن شكر زيت، واذا ماكو شاي عندكم وزعوا نومي، واذا ماكو كل هذني حصه وزعوا للشعب اندومي. الله. حصه وزعوا للشعب اندومي. هذا خادم. احسنت. طبعا انت جاي تاثر حتى على المصورين.